السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ صحة لاباس؟ البنات، بالنسبة لهذا القميص هذا درت ليه ملاقيه ديال الراندا، درتها بالعقيق المهرس. ها هو ال col، ها هي طول القميص. هذا قميص ديال الجوهرة ياك البنات. وجيت نخدم معكم الطرز ديال 3، الطرز ديال 3 سنينات ديال الهرم ديال 3 سنينات. غنوريكم الطريقة كيفاش كندير ليه، كيفاش كنخدمو. كنجيو للثوب، كنطبو في الثوب، كنجيو لهاد الغرزة هادي اللي درنا، هاد العين هادي اللي درنا هنا، كنلويو الخيط على البرة 3 د المرات وكنجرو الخيط ونوركو على السنينه ديالنا باش تجينا واقفة، تجينا الخدمة متقونه. ونعاودو تاني نجمعوها بالخيط ونجيو هنا نديرو الطرسه الثانية ما بين هاد الطرسه وهاد الضربة اللي درنا في الثوب. غادي نجيو نلويو الخيط الحرير ديالنا على البرة 3 د المرات، وغادي نجيو لهاد السنينه هادي اللي درنا في الاول، ها هي غادي نلويو عاوتاني 3 ديال المرات. غادي نجرو الفوق ونحاولوا السنة ديالنا تجينا واقفة بحال هكا باش تجينا الخدمة ديالنا مزيانه. غادي نجيبو الخيط دائري لفوق، غادي نجيو هنا، ها هي غادي نعاودو نجيو هاد العين هادي، يعني 3 الطريسات، ها وحده ها جوج ها 3. غادي نجيو هنا وغادي نعاودو نديرو بحال هكا. نعاود معكم وحده اخرى، نتمنى التصوير يكون واضح. ها هي نجيو الثوب، نضربو في الثوب، غادي نجيو عاوتاني نضربو هنا الثوب، نديرو الضربة الثانية. نقطع الخيط، هذا الخيط اللي خدمت عليه اللي كيتقاد الخيط كديريه تخشيه في الثوب وتخدمي عليه باش تجي الخدمة مفينيه. كنجيو لهاد الضربة اللي درنا ما بين هادي وهادي، كنخشيو البرة كندورو الخيط 3 د المرات على البرة، كنديرو السنينه الاولى، ها هي نحاولوا نخدموها مزيان. وغادي نجيو عاوتاني غادي ندير سنينه واحدة اخرى، السنينه الثانية. دائما الخيط كنلويه على 3 في البرة، دا 2 3. هاد الثالثة كنجيو نرجعو لهاد السنينه هادي اللي درنا في الاول، ها هي الخيط دائما دائري، وكنحاولوا السنينه ديالنا توقف، ونجيو هنا نردو الخيط لهاد الجهة ونزيرو، نجيو هنا عاوتاني تحت. عاوتاني ها هي. شفتوا الناس كيفاش كيجي الضرس fini، يجي واقف. نجيو عاوتاني هنا. نحاول نقرب لكم باش يبان لكم مزيان. نجيو عاوتاني نضربو هنا في الثوب، نجيو عاوتاني نضربو الضربة الثانية. هذا كيتسمى الضرس ديال 3، 1 2 3، كيجي زوين في القفطان ولا القميص ولا الجلابة، شي حاجة بحال هكا خفيفة كيجي زوين. وإلا بغيتو تسولوني على شي حاجة مرحبا، مرحبا بالأسئلة ديالكم، نجاوب خواتاتي كاملين اللي سولات، رانا غنجاوبها دائما كيف العادة. نتمنى الفيديو ديالي يكون واضح. كنحاول نخدم غير شوية باش المبتدئات اللي ما عمروهم ما خدموا الدرس ديال الراندا ان شاء الله غير غادي يتفرجوا ان شاء الله في هذا الفيديو هذا، راه غادي يعرفوا كيفاش يخدموا. هي هما البنات. وبالنسبة للخيط اللي كيسالي لينا الخيط، كنجيو هنا الثوب بحال هكا، كندفنوه هنا في الثوب بحال هكا، كندفنوه مزيان ونخدمو عليه. ها هو البنات، انا بغيكم كيفاش جا. ها هو الضرس ديالنا في القميص، ها هو اللي بغات ديرو بالعقيق المهرس راه كيتخدم بالعقيق المهرس. بغيتو الطريقة نوريها لكم، ها هي. كتبداو من هنا من جهة الخياطة، فين كتكون الخياطة فين كنبداو، كنجيو دائريا على الكم كامل. شفتوا الناس كيفاش كيجي لكم. ها هو ان شاء الله انا غادي نكمل معاكم لكم كامل وغادي نوريكم كيفاش جا. ونتمنى البنات تدعموا لي القناة ديالي، قناة امريريه للاعمال اليدوية. وشكرا لكم بزاف، والله يعاونكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.